درجة الحرارة الحين 28. أنا في مدينة صلالة في جبل أتيم. قبل لا أقول لك تعال لصلالة الأجواء حلوة وباردة، لازم تعرف نقاط مهمة. يمر الخريف بثلاث مراحل رئيسية. المرحلة الأولى لمحافظة ظفار. هل الأجواء حلوة؟ ركز على كلامي. مركز المدينة، مركز الولاية قد تكون فيه رطوبة، ما بيكون فيه غيم، ولكن الناس كلها تروح للجبل من 10 إلى ربع ساعة، وأي سيارة تقدر تصعد فيها. مركز المدينة، مركز الولاية، متى يوصل الضباب والأمطار؟ هذه هي المرحلة الثانية، مرحلة ما يقارب من 10/7 إلى نهاية شهر 8. هذا أجمل وقت يقدر الجميع أن يجي فيه لمحافظة ظفار. ما كنا ندفع فيه مبلغ 70 و80 في ذروة موسم الخريف، اليوم احنا دافعين فيه 10 ريالات فقط. يعني أنت بتوفر فلوسك من ناحية الإقامة الفندقية، ولكن تقدر تستمتع بأجواء استثنائية لا صعدت إلى جبال المحافظة. محمد، قناعتنا وبنجي من الآن نستمتع بأجواء الخريف في الجبال وفي الولايات اللي الخريف وصل فيها. طيب لا وصل الليل، بننزل شو بنحصل في المدينة؟ ما بيكون الجو حار، بيكون الجو لطيف، وبلدية ظفار والمحافظة ويمكن توفر. وإذا تقول لي بيجيب عائلتي ما بأصعد للجبل في النهار،